اللهم اجعل سعي في رمضان مشكورا، وذنبي فيه مغفورا، وعملي فيه مقبولا، وعيبي فيه مستورا. اللهم ارزقني فيه فضل ليلة القدر، وصير أموري فيه من العسر إلى اليسر، واقبل معاذيري وحط عني الذنب والوزر. يا رؤوفا بعباده الصالحين، اللهم وفر حظي فيه من النوافل، وأكرمني فيه بإحضار المسائل، وقرب فيه وسيلتي إليك من بين الوسائل. يا من لا يشغله إلحاح الملحين، اللهم غشني فيه بالرحمة، وارزقني فيه التوفيق والعصمة، وطهر قلبي من غياهب التهمة. يا رحيما بعباده المؤمنين، اللهم اجعل صيامي فيه بالشكر والقبول على ما ترضاه، برحمتك يا أرحم الراحمين.